يا الله، يا رب، يا ربي. اوه، الساعة 7، يعني بعد ربع ساعة، ما نص ساعة الفطور. شلون؟ وين اقضي هسه؟ ايش قعدني؟ يا ربي، يا ربي، شو وقت الدنيا؟ يا رب، يا رب العالمين، يا الله. ليش هيك؟ ما وين حاطين المي؟ ليش؟ لكم مو صايم حبيبي. اجيك بعد ربع ساعة، اجيك ثاني. أعرفك مو لي غير اقتناع. ما أقدر. يا رب، هسه شو كتير متت عطش. جابني على الضيف ربي. الله بالخير. شلونك؟ جاسم. صايم حبيبي، صايم. لا لا، بس امشي اطلع برا، امشي اطلع برا، امشي امشي السبعين، امشي امشي. انا على والديكم. لكم هسه شو وقت؟ لكم والله ما لو ما تمشي الساعة، ما تمشي، ما تمشي. الو حبيبي سيوف، شلونك؟ اقول لك ابوك مو مؤذن مال الجامع؟ ها؟ تقول له خل يروح يأذن، ايش بيك؟ الا يعني بالله بوقتها بس يقول الله اكبر ما لك شغل، خليه يعيد، يقول لهم كذب الله اكبر عليكم، الله اكبر فلان شي، شوف. اي حتى لو بس يقول الله اكبر والنوبة العالم تفطر، هو يقول الله اكبر عليكم ليش فطرتوا؟ ما يخالف، بس انا حتى افطر، اقول لهم ما ادري اروح لك فدوه حبيبي. ايه وانا هم حطيت واحد يم الجامع هسه، قلت له بس يصيح بس هيك طب المؤذن للجامع قبل خابرني. يلا ماشي عيوني. يا ربي شلون شلون؟